اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما
رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما أعطيتني. اللهم احفظ رزقي وعملي ونجاحي من كل عين حاسدة ونفس خبيثة. اللهم اكفني شر من يمكر بي في خفاء واجعل كيدهم في نحورهم وبارك لي فيما